السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مناشدة الكل غيور، ذمة في رقابكم جميعا. شكو واحد راح يشاهد هذا المقطع يشاركه، ذمة برقبتك، لأنك راح تنقذ لك إنسان. رحم الله والديكم. عمي هذا الولد من أهل الناصرية، أكو شخص قرايبه معوق شلل نصفي، جايب وياه شدتين ونص، 25,000 دولار، جاي يشتري له سيارة على مود هاي السيارة تنقذ هذا المسكين، تساعده وتحل مشكلته. صعد تاكسي، التاكسي شنو نوعها؟ مو تاكسي طبعا، سيارة صالون عادية. تاكسي لنترا. سيارة بيضة. اي، سيارة بيضة لنترا. الانترا بيضة. بالزبير. من الزبير صعد. يم شارع الناصرية، شارع الفوق يسمونه، يم منطقة المنسية. الانترا بيضة، صعد وياه، وصله يم مصرف الدم. مصرف الدم بالبصرة، يم ساحة سعد، ذبه هناك. الولد قاعد يدق تليفون، نزل من السيارة، نسى الفلوس ببطن السيارة، شدتين ونص ومالات شخص معوق. اخوان، ذمه برقابكم، كلكم شاركوا المنشور. والله العظيم حاير، لقيته بالشارع، والله العظيم يبكي. الله وكيلكم، محمد كفيلكم، وراعي الفلوس الهسه ما يدري، اذا يدري والله العظيم راح ينجلط، ويمكن راح يدري من وراء هذا المنشور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على كل شريف غيور براسه غيره يشارك هذا المنشور للأجر والثواب. اخوان، طبعا انا امس سويت منشور للولد اللي فاقد تقريبا ما ادري هو شدتين ونص، شدتين، ما ندري بالضبط. الولد عبود امس نسى الفلوس يم اخونا مشعل الخفاجي. هذا الولد مشعل الخفاجي ابو السيارة الالنترا، البارحة نسى عنده الفلوس. الولد جزاه الله الف خير الجزاء، لك اجر وثواب وما قصرت عمي. الله وكيلك، صاحب الفلوس انسان معوق، وانت ان شاء الله اليوم احييته. انت اليوم كأنك ركبت له رجلين على هالموقف هذا اللي سويته. عمي اهل البصرة، اهل الزبير، اهل غيره، اهل نخوه، ما يقصرون ويا احد. الغريب على قولتهم يعزبون بهدومهم، مو النوبة يجينا ابن الناصري وينسى فلوسه. عمي هذن فلوسه والامانة موجودة. عمي وين هالفلوس؟ هاي عمي، هذن فليساتك عمي. ها عبود خي، فرحت اهل البصرة عمي، ذولا اهل غيره. اخوان، كلكم شاركوا هذا المنشور حتى يعم هذا الخير على كل الناس، لان هواي ناس تلقى فلوس. ها باوعوا، ها شوفوهن، دولارات خالي بضبتهن، الله وكيلك ما اخذها من عندهن ولا ادنت نفسه. ومع انه شوفوا انسان باوعوا له، الله وكيلكم معوق، ها وعنده. اريد من عندكم اخوان، كل اللي تابع هذا المنشور يدعينا للحجي ابو مشعل، الولد اللي لقى الفلوس، رجال مريض، ونريد من عندكم الدعاء. بذمتكم كلكم ادعوا له. شكو واحد يشاهد هذا المنشور. وعمي شوف اهلك، اهل عبود وعيال عمه واخوانه وعيال عم مشعل واخوانه، جزاكم الله الف خير الجزاء. وهذا العمل الانساني ترى يذكركم، التاريخ راح يذكره، والله التاريخ راح يذكره هذا. وعلى كل شريف غيور براسه غيره يشارك. احنا نريد شنو؟ نريد العالم اللي تشوف مشعل وبحاجة مشعل وبظروف مشعل، زين لو لا ما دنت نفسه على فلوس، زين لو لا. اكو هواي ناس قاعد تاخذ وتنصب. عمي وين تريدون؟ تاليتكم قبر متر بمتر، الله وكيلك محمد كفيلك، او ابد قطعه بيضة حتى ما بيها جيوب. وهاي للفاسدين، الحكومتنا الفاسدة همه. عمي باعوا انسان فقير ورجع فلوس، كافي بوك كافي حرمانه.